Salam alaikum. Donc, dans cette vidéo, donc on va expliquer un peu les différentes diagrammes d'énergie. Donc, غنشوفو إن شاء الله في chaque diagramme d'énergie غنشوفو في فيديو. دونك غادي نبدا إن شاء الله دونك حنا الهدف ديالنا في هاد الفيديو هذا ونشوفو الدياغرام d'énergie. diagramme d'énergie. ولكن غنشوفو في ليكزومبل، دابا ندير واحد ليكزومبل 1 غنشوفو فيه l'énergie de liaison EL. Donc on va expliquer un peu c'est quoi l'énergie de liaison, d'accord. Donc غادي ناخد un noyau فيها des nucléons. هنا les charges position des protons عندهم une charge position عندهم une masse، وكاينين des neutrons N1 0 يعني non chargé neutre et à une masse, d'accord. هنا هذه c'est un noyau XA AZ، عندها واحد لا ماس ديالها لا ماس XAZ، هنا غنرمز لها M initial. دونك هاد النوية غتخضع لواحد لا ترانسفورماسيون وغتعطينا دي نويون دي نوكليون سيباري، par exemple des protons et des neutrons, d'accord. alors هنا عندنا Z proton وهنا عندنا N proton. donc N c'est A moins Z N 1 0. ça c'est nombre de neutrons. alors هنايا نعتبر هذا comme système، نعتبر هذا comme système. donc la masse finale ديالو هي Z fois MP plus A moins Z fois N, d'accord. donc هادو اشنا هما؟ هذه هي la masse donc la masse des nucléons séparés. alors tant que عندنا la masse عندنا واحد l'énergie حسب اينشتاين ME fois C carré. tant que عندنا واحد la masse MF donc عندنا واحد l'énergie EF égale à MF fois C carré. هنا عندنا un noyau. donc pour dissocier ce noyau en ces nucléons, donc doit fournir l'énergie s'appelle EL, d'accord. هنا غادي يكون عندنا s'appelle EL. donc par exemple هنا عندنا مثلا إلا هضرنا بالفلوس دونك عندنا 100 درهم، هنا غتولي عندنا 150. donc la variation de l'énergie اللي جاي نحسبو la variation de l'énergie delta E égale à E final moins E initial. donc هاد la variation غادي يكون أكيد بوزيتيف لأن عندنا 150 moins 100 ça fait 50. donc هادي 50 منين جات؟ هي اللي زدنا حنا هنا. donc égale à EL، d'accord. دابا ملي كتبنا هادشي هذا بغينا نعرفو سي كوا EL. donc EL قلنا هي دلتا M، donc إلا بغينا نغوتابلير دي الديبي donc سي دلتا E égale à E final moins E initial égale à M final C carré moins M initial C carré. donc égale si M final c'est quoi? on peut factoriser avec C carré تدخل لنا d'accord. معنى أن EL
سي كوا؟ سي دلتا ام، لأن هادي سي دلتا ام، سي ام فينال موان ام انيسيال فوا سي كاري سي بوزيتيف. الوغ بوزيتيف معنى أن هذا بوزيتيف، دلتا ام معنى أنه بوزيتيف. معنى بوزيتيف معنى أن لا ماس دو نيوكليون سيباري، هذا لا ماس دو نيوكليون سيباري كبار من لا ماس دان نويو. وهادي غتجينا غريبة شوية، بحال قلتي خديتي عندك هاد جوج ستيلوات هادو و سيباريتيهم و بيان ديسوسي، فككتي فرقتي من بعضياتهم، وبالتالي لينيرجي لا ماس ديال مثلا كانوا كيوزنوا 10 غرام، ملي حلينا ولاو مثلا 11 غرام، بحال عندنا واحد الزياده ديال الكتله. دونك هذيك الزياده منين جات؟ هي جات من لينيرجي. دونك لو سيستيم ملي تياخذ واحد لينيرجي كتزاد لا ماس، وملي تيفقد لينيرجي تتفقد لا ماس ديالو. داكوغ. المهم بما ان هادشي هذا تيبان شويه مشتعل ليه، غنسميو هاد لا فارياسيون غنسميو ب défaut de masse, le défaut de masse d'un noyau X à Z, donc delta M dièle noyau X à Z égale, c'est la masse CZ fois MP plus A moins Z fois Mn moins M d'un noyau. Alors, enfin, donc l'énergie de liaison d'un noyau X à Z égale le défaut de masse de ce noyau fois C carré fois C carré. D'accord? Alors, من بعد بغينا نشوفوا لو دياغرام دينيرجي. معنا بغينا هاد لينيرجي هادي وبهاد لا ترانسفورماسيون نشوفوه سو فورم ديال دياغرام. غادي نجي غادي ناخد هنايا لينيرجي، هاد لاكس نحط فيه لينيرجي، وهنا غادي نحط لي رياكتيف. دونك لي رياكتيف ديال هاد الترانسفورماسيون هي لو نويو، هي اكس ا زد. داكوغ. هنايا عندنا واحد لينيرجي، هاد عندها اون ماس، بالتالي عندنا واحد لينيرجي او اي. اذا لي نيوكليون سيباري او بيان هاد لي برودوي هادو واش غتكون لينيرجي ديالهم سوبيريور او اي او بيان انفيريور. الوغ هنا انا مونطري كو هاد لا ترانسفورماسيون كيتسمى اوند، دونك كيتسمى اوند تيرميك، يعني ماس الحراره، معنى كياخذ لينيرجي، معنى ان لا فارياسيون سي بوزيتيف. لا فارياسيون بوزيتيف معنى ان او فينال سوبر او انيسيال، وبالتالي غنحطهم هنا الفوق. واش غنحط زد بروتون و ان نوترون، يعني شكون هادو؟ هما سون دي نيوكليون séparés. D'accord. إذا هنايا سون دي نيوكليون سيباري، هنا عندنا واحد لينيرجي او فينال. دونك فين هي لينيرجي دو ليزون؟ L'énergie de liaison correspond le déplacement ou bien la transformation de X à Z vers des noyaux, des nucléons séparés. Donc هنا le système هنا ياخذ واحد l'énergie EL égale E final moins E initial. أنا غندير واحد ليكزومبل داكوغ باش نفهمو أكثر. ليكزومبل غناخد مثلا، هذا غير مثال ياك، دي فالور اللي غنعطي دي فالور يعني عشوائية، يعني مكاينش مدرناش دي كالكيل. ناخد مثلا هنا عندنا 6 14، هنا غتكون عندنا 6 بروتون ياك، و 14 موان 6 هي 8 نوترون. هنا عندنا مثلا 3 وهنا عندنا 3,25 مثال. الوغ هذا الدياغرام دينيرجي. اشنا هما الاسئله اللي نقدروا نجبدو ندير؟ اول حاجه وهي لينيرجي ليزون،
l'énergie de liaison. يعني EL ديال الكربون. Donc EL d'après le diagramme égale 3,25 moins 3 ولكن 2 fois 10 à la puissance 4. داكوغ. غتعطينا مثلا غتخرج لينا هي 0,25 10 à la puissance 4 ميف. يقدر يجي عندنا السؤال ديال l'énergie de liaison par nucléon. Donc si, hein, si, ou bien E majuscule. C'est quoi ce EL divisé par A. هاد l'énergie هادي نوتيليزون باغ نيكليون هي بحال قلت بحال الدخل الفردي. دونك حنا كنعطيو واحد لينيرجي دو ليزون كنعطيوها النويون اللي فيها واحد المجموعه من دي نيكليون. اذا من بعد ملي كنعرفوا شحال مثلا شاك نيكليون شحال غياخذ، معناها غنشدو ديك لينيرجي دو ليزون غنقسموها على العدد ديال النيكليون. داكوغ. مثلا تعطينا هي 0,25 10 à la puissance 4 غنقسموها على 14 لان ا ايكالا 14. المهم غتخرج لينا هنا بين ميف باغ نيكليون. علاش كنديرو باغ نيكليون؟ باش كنميزو على او ال. الوغ هادي اول حاجه. ثاني حاجه، اول حاجه شنو استفدنا؟ ثاني حاجه، ثالث حاجه نقدروا كذلك يكون واحد السؤال ديال مثلا ديدويغ لا ماس دو نويون دو كاربون. داكوغ. نبغي نحسبوا شحال لا ماس ديال الكربون. الوغ هنا عندنا سي كوا او ال ديال الكربون شنو هي؟ اكسبرسيون ديالها ايكالا دلتا ام فوا سي كاري. بمعنى ان دلتا ام ايكال دلتا ام ديال الكربون سي 14 6 ايكالا او ال ديال سي 6 14 ديفيزي بار سي كاري. دونك دلتا ام سي كوا؟ سي زد فوا ام بي بلس ا موان زد فوا ام ان موان ام. دونك هنا تقدر تزيد تعوضها دير لها هي 6 مباشرة. هنايا هي 14 موان 6 فوا ام موان ام ديال كربون سي 14 6 ايكالا او ال ديفيزي بار سي كار. نتا باغي هادي. دونك لا ماس ديال الكربون هاد لا ماس هي 6 ام بي بلس 14 موان 6 ام ان moins EL divisé par C4. Alors هنا هادو غادي يكونوا باليونيتي اتوميك، هادو غيكون باليونيتي اتوميك، وهادي غتكون بالميف بار سي كاري. نتوما ديجا عندكم ياك هنا غيوقع واحد المشكل ديال الوحدات. نتا ديجا عندك بلا واحد او كتساوي 931.5 ميف بار سي كاري. دونك نتا غيخرج لك داكشي الميف بار سي كاري معناها تقسمي على. دونك معنى انه واحد ميف بار سي كاري راه هي او على 931.5. معنى غتمشي لهادشي غيخرج هادشي هذا هادشي هذا ياك اللي هو الميف بار سي كاري غتعوضيه. مثلا هنا اكزومبل غتخرج لك هنايا جوج ميف بار سي كاري تولي عندك هي جوج على 931.5 او. صافي. وبالتالي هاد ديجا عندك او بلونتي اتوميك. وغتنتبه خصكم تنتبهوا. انا قلت هاد المساله خصكم تنتبهوا هنا التحويل. واحد ميف بار سي كاري راه هي او على 931.5. داكور. اذا هذا حنا حاولت تقريبا هادشي هما الحوايج اللي نقدروا نستافدوا ديالهم دينيرجي. دابا ان شاء الله غادي ندير اكزامبل 2 غادي ندير لو دياغرام دينيرجي d'une transformation naturelle radioactive, transformation radio ou bien la radioactivité ou bien transformation radioactive. مثلا نخدموا الفا او بيان بيتا مون بيتا. نديرو اكزامبل واحد ان شاء الله ونشوفوا الساعه. المهم نتمنوا تكونوا استوعبتوا هاد بعدا هاد لو دياغرام دينيرجي اي كومون اكسبلواتي. داكور. السلام عليكم، بون شونس.